بغيت غير نعاود لكم واحد un petit problème وقع لي. En fait في الخدمه، كنت في هاد الشهر ونص الاخراني كنت من بين les pros ديال ال vibe coding وديال ال AI en général. ايوا شبرت واحد deux tâches خدمتهم presque كاملين بال AI، ما عندي حتى شي حاجه. خدمت على ال prompt engineering وال context engineering باش نقدر نغياليزي les tâches. وفي الاول افونسيت، يعني ملي كنشوف مثلا اني اصلا la tâche ما فهمهاش مزيان وقدرت نافونسي، كانت واحد الاحساس مزيان. Mais ce qui est arrivé après، يمكن شي مور ما فتني ال sprint الاولاني ديال 21 يوم، هو اني ما ساليتش ديك les tâches اللي المفروض ان اصلا كانوا خصهم يتسالوا في 10 ايام مثلا. زدنا ال sprint الثاني ديال 21 jours وال problème باقي هو هو، هو ان واخا ديك ال vibe coding وعطينا في الخدمة GitHub Copilot مع ChatGPT 4.1 وحيده ولا 4 o، اللي وقع هو ان vraiment وقع لي retard كبير وما قدرتش نسالي les tâches واضطريت نعاود داكشي بيدو. نقول لكم علاش. En fait après واحد ال période ديال ديك شهر العسل ديال شوية كتاكسلري هنا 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 هنا، وصلت طان طان، صافي داكشي مكتوب. ملي كنفيريفي داكشي باش زعما livrer، جبرت ان داكشي كامل garbage. تعرف شنو هو ال garbage؟ ال garbage oui خدام بالحق garbage. واخا حاولت نعمل les bonnes pratiques ديال ال prompting، وزعما déjà كان prompting عندي في الدار، donc je comprends كيفاش اني نحاول نجيب شي حاجة مزيانه او اللي يعمل لي شي حاجة مزيانه. Mais هنايا حيت انا كنت كنخدم بال Claude في الدار، ملي سويتشيت ل GitHub Copilot في الخدمه، داكشي كامل garbage، كامل garbage. اضطريت نمسح داكشي كامل ونعاودو à zéro، وباقي معطل. وسالينا دابا sprint، normalement غدا عندنا ال rétro وغادي ناكل العصا في ال rétro ديال ال sprint، لان vraiment نسمع الهضره، على اعتبار ان كانت واحد décision اللي هي ما كانتش collective، كانت واحد décision، واحد l'initiative individuelle اللي خديتها انا باش نقدر زعما نبوسي l'utilisation ديال ال AI في les squads ديالنا. Mais كانت تجربه جد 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 فاشله. وغدا خصني نكون تما في اجتماع، خصني ندافع على راسي وندافع على la décision اللي هي غلطه. في الغالب غنتهضر وصافي، لان vraiment داكشي اللي عدل لي ال AI كان garbage، واضطريت نعاود داكشي كامل. جوج سيمانات عملتها في واحد شهر ونص ولا شهر.